يسعد صباحكم احبتي. اليوم اكلنا مفركة البطاطا ب look جديد، لكن بطاطا بشرتها بالمبشرة حتى هنيك هلا خذ من هنيك، بشرتها بالمبشرة وحطيت زيت زيتون ورشة ملح وقلبتها عم شوي شوي على لو سمحت. بعدين هلا بنحط البيض وفحصت البيض مثل ما قلت لكم، دائما بذكركم البيض لازم نفحصه على طول. بيض وملح وفلفل ورشة كزبرة ناشفة تعطيها نكهة كثير طيبة. بنتركها، ما نتركها يعني تقريبا 5 دقائق مو أكثر. رش عليها بقدونس، وأنا باشرة مع البيض بصلة ناعمة، بصلة صغيرة ناعمة. هلا بنغطيها، شايفين؟ بنغطيها، بنغطيها دقايق مو أكثر، دقايق إن شاء الله. وهلا بنشوف فركة البطاطا مع البيض شو صار معها. ما شاء الله تبارك الله، روعة روعة ما شاء الله. شايفين؟ حاطة زيت زيتون. هلا نسكبها بقى بطبق التقديم. ما شاء الله طلعت قالب واحد. هلا بناكل جنبها بندورة، خيار، يلي بدكم يعني، والمحاضر. هي طبقنا جهز، طبق مفركة البطاطا بالبيض جهز. إلى اللقاء يا أصدقاء، لناكل اسمه حار الأكل.